عسلامة عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. اليوم باش نعملو مقلوب تونسي بنين ب pâte هايلة برشا وخفيفة وتمشي برشا حاجات، مش حتى مقلوب هكاهو. حطيت لكم المكونات الكل على l'écran. عندنا 800 جرام فرينة، حطينا الزيت مرتين باش نحطو راهو. حطينا الزيت، حطينا 120 جرام، 120 مليلتر زيت. وتوا حطينا yaourt naturel. باش نبداو هكا نبثوهم مع بعضهم يعني قاعدين تشوفوا. في نفس الوقت حطيت الحليب معاه الخميرة ومغرفة سكر باش يتفاعلوا مع بعضهم، خليهم يرتاح. حطيت زوز شكاير خميرة خاطر الدنيا باردة، قلت خلينا نعملو باش يتفاعل لنا فيسع الخميرة. كما قاعدين تشوفوا حطينا توا الحليب والخميرة، نزيدو نلمو ال pâte بشوية بشوية. قاعدين نلمو في ال pâte بشوية. توا باش نزيد نحط الملح، زيد حطيت شوية حليب ساعة. الحليب الكل في الكل حطيت 200 مليلتر حليب. وديما الحليب عينك ميزانك، انت وانت والفرينة شنو باش تشرب لك، فهمت؟ توا قاعد نلم في ال pâte بشوية بشوية. توا حطيت الملح، زدت حطيت شوية أخرى حليب، نبدا نلم في ال pâte، نلم فيها كما قاعدين تشوفوا. توا كملت ال quantité نتاع الزيت الاخرى 100 مليلتر زيت. توا حطيتها باش نقسمها، ما نحطهاش فرد مره، بشويه بشويه، كل مره نحط طرف، كل مره نحط شويه ونعجن. حطيتها على الرخام ونبدا نعرض ونبدا نعجن كما قال، كل مره نزيد شويه زيت. مرة ثانية quantité متاع الزيت هيك 100 مليلتر، كل مرة نزيد كما قاعدين تشوفوا، كل مرة نحط شوية. ال pâte هذه تمشي لك كل شيء، تنجم تعمل بها ساندويتشات، تنجم تعمل بها معناتها تحط فيها شوية شوكولاتة من الداخل وتعملها هيك sucré مش salé. عملت بها مقلوب، تمشي لك برشا حاجات، معناتها pâte بنينه وهشوش على الاخر. حاولوا ما تخليوهاش يابسه، راهي باش تجيكم باهيه لازمها تبدا هكا رطبه هكا وتتلصق شويه في اليدين كما قاعدين تشوفوا. شو ما حتى كي تحط الزيت وتراها هكا ما تخافش منها، ما تفسدلكش، ديما اعجن ولم في نفس الوقت. شو كيفاه كملت عجينتها باش نلمها، نحطها في صحفة هكا تخمر. عملتها جربتها قبل وزدت عاودتها مرة أخرى. شوفوا هي رطبة على الآخر الباط، خليوها تتخمر. توا شو كيف تفاعلت مع بعضها وتخمرت. توا نرش عليها شوية فرينة ونطلعها، نبدا نقصها توا كريات هكا. نجم توزنوهم باش يجيوكم الكل قد قد، نجم تعملهم الكبرى اللي تحب عليه انت. انا عملتهم هكا صغيرات شوية، مش كبار مش صغار برشا، باهيين متوسطين. توا زدت عملتهم هكاكا كما قاعدين تشوفوا، رديتهم كريات زاد هكا مرة أخرى. توا باش نبدأ بأول واحدة عملتها، نحلها بالقلقال، نرش عليها شوية فرينة، ما نكثروش فرينة، ديما نحبوا البات ما تيبسناش، تقعد لنا رطبة. بديت بذوما الزوز اني حليتهم حطيتهم في البلاتو، وال four متاعنا نحطوه يسخن قبل بوقت، راهو باش نحبوه يسخن بالقديم. توا كيما قاعدين تشوفوا حطيت papier cuisson، حطيتهم، حطيت الموتزاريلا، حطيت جبن اخر زاده من الفوق كما قاعدين تشوفوا. باش نحطوهم في ال four توا من فوق باللوطه وعس عليهم، ما ياخذوش برشا وقت، خاصة احنا خلينا ال four متاعنا يسخن كما قاعدين تشوفوا. توا باش نحط، حطيت شوية كاتشاب، حطيت مايونيز، عملت شوية سكالوب شويتو قصيته من بعد حطيته كما قاعدين تشوفوا. ما تنساوش مادام وصلنا لهوني للفيديو، ما تنساوش تعملوا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. هوني البصل ما عملتوش ني، انت تحب تحط بصل ني حط، عملته شوية هيك، قليته شوية في الزبدة، يعطي بنه اخرى بنينه على الاخر. هوني في الفيديو لنا ما عنديش خس، ما حطيتش خس، حطيت طماطم، حطينا البصل كما تشوفوا، حطينا سلطة مشوية، حطينا هريسه، زيتون، حط الا تحب انت، فما تحب تحطش انت مثلا بصل تنجم ما تحطش. حسيلو بنينه على الاخر، وجربوها وتفكروني بالحق بنينه، pâte خفيفة خفيفة تهبل، بنينه على الاخر كما قاعدين تشوفوا. توا حطينا السكالوب هكا بعد ما شويناه حطيناه.